وقد استفدنا منه في حياتنا إن شاء الله، ونحن في هذا المجلس وقد سطع إلى السماء وتحفنا الملائكة وتغشانا الرحمة، ويقال لنا في آخر هذا المجلس قوموا مغفورا، فنسأل الله ذلك. أيها الأحبة، مواسم الخيرات على المسلم تتوالى، وهذا فضل من الله عز وجل، وكلما انقضى موسم جاء الموسم الذي بعده، وقد ينقطع الإنسان خلال ما بين موسم وموسم عن بعض الأعمال الصالحة. ولعلي أذكر في هذه الليلة بأهمية المداومة على الأعمال الصالحة. كيف كان صلى الله عليه وسلم مع الأعمال الصالحة؟ كيف كان صحابته؟ ما هي ثمرات هذه المداومة على الأعمال الصالحة؟ محمد صلى الله عليه وسلم كان يحب الأعمال الصالحة والمداومة عليها. يقول مسروق ابن الأجدع الوازعي: سألت عائشة رضي الله عنها عن أي عمل كان يحبه صلى الله عليه وسلم، فقالت الدائم، يعني المستمر. وكان صلى الله عليه وسلم يقول: أحب الأعمال إلى الله أدومها وإن قل. أحب الأعمال إلى الله أدومها وإن قل. ولذلك نجد صلى الله عليه وسلم في حياته يداوم على الأعمال الصالحة. يقول حذيفة بن اليمان رضي الله عنه: كان صلى الله عليه وسلم إذا حزبه أمر، إذا أصيب بهم، اسمعوا يا أخوة، ماذا كان صلى الله عليه وسلم إذا أصيب بهم؟ قال: كان يفزع إلى الصلاة. قال: إذا أهمه صلى الله عليه وسلم شيء صلى عليه الصلاة والسلام، لأن الله عز وجل يقول: واستعينوا بالصبر والصلاة. وكان صلى الله عليه وسلم أيضا يفزع إلى الصيام. يقول أسامة بن زيد: يا رسول الله، ما أراك إلا صائم، حتى نقول لا يفطر، ونقول يفطر، حتى أننا نقول لا يصوم. دائم الصلاة والصيام عليه الصلاة والسلام، إلا يومين إن وافق صيامك أدخلتهما في الصيام. قالوا: وما ذلك اليوم؟ يقول النبي صلى الله عليه وسلم، يقول لا أسامة بن زيد. قال صلى الله عليه وسلم، أو قال أسامة صلى الله عليه وسلم، قال: ما هذان اليومان؟ قال أسامة: الاثنين والخميس. يداوم عليها صلى الله عليه وسلم الاثنين والخميس. قال: ذلك يومان تعرض فيها الأعمال على الله عز وجل سبحانه، فأحب أن تعرض أعمالي على الله وعلى رسوله. هذا منهجه صلى الله عليه وسلم، المداومة على الأعمال الصالحة. يا ترى هل الأعمال الصالحة لها ثمرات في حياة الإنسان؟ نعم. أذكرها بإجمال. من أعظم ثمرات المداومة على العمل الصالح أن الله يحبك. إذا الله أحبك، إيش عاد يجيك من هم الدنيا ولا عاد يهمك الإنسان شيء؟ لا والله. ولذلك يقول صلى الله عليه وسلم في الحديث القدسي: قال الله عز وجل: وما يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى إيش؟ حتى أحبه. ما يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه، فإذا أحببته كنت سمعه الذي يسمع به. يحل الله في سمعك؟ لا، أنا أذكره. وبصره الذي يبصر به، ويده التي يبطش بها، ورجله التي يمشي عليها. معنى ذلك أيها الأحبة أن هذه الجوارح كلها طائعة لله، فلا تنظر إلى الحرام لأن الله قد أحبك، ولا تسمع الحرام لأن الله أحبك، ولا تبطش بالناس وتأخذ أموال الناس لأن الله أحبك،
ولا تمشي إلى الحرام لأن الله أحب. فإذا أحبك الله منعك من ارتكاب المعاصي. ولا يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحب. نيل محبة الله عز وجل. إذا أحبك الله فماذا تقول؟ هذا يضرك لا دنيا ولا آخرة. خلاص إذا أحبك الله يسر أمورك في الدنيا ويسر أمورك في الآخرة. الجنة أمامك إذا أحبك الله. لكن يبغى لها عمل. وإيش العمل؟ تقرب إلي بالنوافل. الأمر الثاني الاقتداء بمحمد صلى الله عليه وسلم. تقول عائشة رضي الله عنها كان صلى الله عليه وسلم إذا عمل عملا أثبته. يعني داوم إيش؟ داوم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. الأمر الثالث من فوائد المداومة على الأمر الصالح تنظيم الوقت وعدم تكليف النفس ما لا تطيق. تقول عائشة رضي الله عنها ما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم قام ليلة كاملة حتى الصبح. كان يعطي نفسه راحتها فكان لا يشق على نفسه عليه الصلاة والسلام. وما رأيته يصوم متتابعا إلا شهرا. ولذلك الله عز وجل يقول واذكر اسم ربك بكرة وأصيلا ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلا طويلا. يا أخي أنت في الصلاة لو أنت دائما تذكر في الركوع سبحان ربي العظيم وفي السجود سبحان ربي العظيم دائما تضيع الصلاة. لكن لو انك تنوع في الصلاة وتنوع الأذكار في الركوع سبحان ربي العظيم في الركعة الثانية سبح قدوس رب الملائكة والروح في الركعة الثالثة سبحان الذي الجبروت والملكوت يعني تنوع سبحانك اللهم ربنا وبحمدك اللهم اغفر لي. تأتي نهاية الصلاة وأنت متقن الصلاة لأن الله عز وجل بإذن الله قد قبل صلاتك لأنك مرتبط بالله. لكن الله أكبر سبحانه لو أنت دائما في كل صلاة قل هو الله واحد قل أعوذ برب الناس قل هو الله واحد قل أعوذ برب الناس لا تخشى ولا تكون هذه الثمرة. لكن نوع تضبط لك الأمور. حتى يقول واحد والله أني أعرف متى الإمام أعرف متى الإمام يعني إيش سهل. كيف؟ قال أعرف أن يعني أتابع في الأذكار الركعة الأولى أقول فيها كذا والركعة الثانية فيها كذا والثالثة فيها كذا. إذا ما جابها ما ذكر الذكر الرابع إذا حدث خلل وهنا سهل. يقول أعرف الحمد لله بهذه الطريقة تضبط صلاتي. كان صلى الله عليه وسلم يلوم ويعاتب وينهى الذي يترك المداومة على الأمر الصالح. ولذلك قال على عبد الله بن عمرو بن العاص يا عبد الله لا تكن كفلان كان يقوم من الليل ثم ترك قيام الليل. ونحن نقول يا من كان يقوم في رمضان لا تترك قيام بعد رمضان فإن النبي صلى الله عليه وسلم نهى عن ذلك. يا عبد الله لا تترك قيام الليل لا تكن كفلان فإن فلان كان يقوم الليل فترك قيام الليل. ولا يشق الإنسان على نفسه. لا تصلي وتقرأ القرآن ويصبح عندك كلب حتى إذا كلفت نفسك ملت ثم تركت العمل. وذلك النبي صلى الله عليه وسلم تقول عائشة دخل علي النبي صلى الله عليه وسلم وعندي امرأة صلوا على النبي. تقول دخل علي النبي صلى الله عليه وسلم وعندي امرأة قال من هذه؟ قالت هذه فلان وذكرت من صيامها وصلاتها وقيامها حتى إنها من ذكرها لهذه المرأة وعملها أحس النبي صلى الله عليه وسلم أنها تشق على نفسه. قال من؟ كلمة زجر عليكم من الأعمال ما تطيقون فوالله أن الله لا يمل حتى تملوا. عليكم من الأعمال ما تطيقون فوالله أن الله لا يمل من ثواب الأعمال حتى تملوا من الأعمال. أيضا من فوائد المداومة على الصالح
أنه يسد بها النقص. النبي صلى الله عليه وسلم ايش ذكر في الصلاة للإنسان؟ كم له من صلاته؟ قال له 10 9 8 7 6 5 ربعها ثلثها نصفها. يمكن بعضنا يصلي ما يدري ايش ذكر قرأ الإمام وش هل ذكر شيء هل ذكر راحت على صلاته. لكن مع الأعمال الصالحة وزيادتها يسد الله عز وجل بها ليش؟ النقص الذي حصل في الفرائض. ولذلك الله عز وجل يقول يوم القيامة انظروا لعبدي هل لعبدي من تطوع؟ انظروا لعبدي هل لعبدي من تطوع؟ فتكمل بها ليش؟ الفريضة. تكمل بها الفريضة. الفريضة ما هي كاملة لكن عندك أعمال صالحة فيكمل الله بها ليش؟ الفريضة. أيضا من ثمرات الدوام على العمل الصالح سهولة الأعمال بعد ذلك. إذا جاهدت نفسك وداومت على العمل الصالح يسهل عليك الأعمال. الله عز وجل يقول ايش؟ والذين جاهدوا فينا ايش؟ لنهدينهم سبلهم وإن الله لمع ايش؟ المحسنين. ويقول صلى الله عليه وسلم ومن يتصبر يصبره ايش؟ الله. شوف بعضهم يقول طبعا بعد رمضان والله الحمد لله بعد رمضان قيم والختم والله أختم في الشهر لأن الحمد لله سهلت علي يوم كنت بها في رمضان فسهل الله عليك ليش؟ الأعمال الصالحة. هذه من ثمرات ليش؟ المداومة على الأعمال الصالحة. أيضا من الثمرات أحفظكم الله أن الله عز وجل يكتب لك من العمل أجر العمل الذي انقطعت بسببه. كيف؟ يعني واحد كان يقوم قيام الليل ولكنه سهر الله عز وجل يكتب لك قيام تلك الليل وأنت مسافر يكتب الله عز وجل لك قيام تلك الليل. أنت مريض كنت تقوم الليل كنت تقرأ القرآن ولكن مرضت وشق عليك هذا يكتب الله لك ما كنت تفعله في مرض. فضل الله عز وجل. ولذلك يقول صلى الله عليه وسلم إذا مرض العبد أو سافر كتب له من الأجر ما كان يعمله مقيما صحيحا. دام انك مقيم ايش السبب اللي قطعك من العمل؟ هو ليش؟ المرض والسفر. فيكتب الله لك ليش؟ ايضا من الثمرات وهي قبل الاخيره ما نبي اطول عليك والله طولت. نعم الله يجزيكم خير لكن هو مجلس خير. يحفظ الوجه. شده او الفرج من الشده ومن الكرب. ولذلك وأنت في أيام الرخاء وأيام الصحة وأيام العافية كثر من الأعمال الصالحة لأن قد تأتيك شدة بعد ذلك تحتاج إلى إيش؟ إلى تلك الأعمال. تحتاج إلى تلك الأعمال. الله عز وجل النبي صلى الله عليه وسلم يقول تعرف على الله في الرخاء يعرفك إيش؟ الشدة. أنت الآن صحيح مقيم عافية اعمل الأعمال الصالحة من أجل أن يكون لك إيش؟ عندما تحتاج إلى الله عز وجل وأنت دائما تحتاج لكن قد تقول والله أنا أحتاج وإيش كنت أسوي يا رب كنت أصلي قيام الليل ومنعني هذا اللهم يا رب العالمين اغفر لي اللهم يسر لي أمري اللهم افرج كربتي يسر الله. تعرف على الله في الرخاء يعرفك إيش؟ في الشدة. أخيرا أن المداومة مع العمل الصالح يمحو الله به الذنوب. يمحو الله به إيش؟ الذنوب. في الصحيحين عن ابي هريره رضي الله عنه النبي صلى الله عليه وسلم قال ارايتم لو ان نهرا بباب احدكم نهر بباب احدكم يغتسل منه كل يوم 5 مرات هل يبقى من درنه من وسخه شيء؟ قالوا لا. قال فذلك مثل الصلاه يمحو الله بها الخطأ. تصور انك الان صليت ليش ثم صليت العشاء والصلوات كفارات لما بينهن إذا اجتنبت ليش؟ الكبائر. فأنت الصلاة تمحو بها خطايا الخطأ إذا اجتنبت الكبائر. ويقول صلى الله عليه وسلم في الحديث المتفق على صحته يقول لو قال أحدكم لو أن أحدكم قال في يوم 100 مرة سبحان الله وبحمده حطت خطاياه كما حطت خطاياه ولو كانت مثل زبد البحر.
كيف سبيل الحق؟ كثير. لكن يقول سبحان الله وبحمده. والله يا اخوان اظن ما تستمع بدقيقتين وانجل سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله دقيقتين بالكلمه تقولها في الصباح 100 مره وفي المساء 100 مره. اذا قلتها مره واحده في الصباح 100 مره حطت خطاياك وان كانت مثل زبد البحر. فضل عظيم فضل بسبب ما المداومه على العمل. فيا ايها الاحبه داوموا على العمل الصالح لتنالوا محبة ربكم ولتقتدوا برسولكم صلى الله عليه وسلم ولتنظموا وقتكم ولتسد الخلل في الفرائض وليسهل عليكم الأعمال وليفرج الله كربكم وليكتب الله لك الحسنات التي كنت تعملها ثم انقطعت عنها بسبب مرض أو سفر وليمحو الله بها خطأ. اعملوا وداوموا على الصالح. أسأل الله أن يبيض وجوهكم وأن يبارك لكم في أعمالكم وأعمالكم وأولادكم وأموالكم كما أسأل عز وجل أن يوفق ولاة أمورنا لما يحبه ويرضى وأن يرزقهم البطانة الصالحة الناصحة يا رب العالمين. كما نسأل عز وجل أن ينصر جنودنا المرابطين عن الحدود ورجال أمننا في الداخل الذين هم يقومون في هذا الوقت بحملة كبيرة موفقة ضد هؤلاء الذين يريدون إفساد أولادنا وشبابنا بالمخدرات. فنسأل الله أن يثيبهم وأن يوفقهم كما نسأل عز وجل أن يصلح من في صلاحه صلاح الإسلام والمسلمين وأن يهلك من في هلاكه صلاح الإسلام والمسلمين. كما نسأل عز وجل أن يوفقنا وإياكم بكل خير وأن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. وصلى الله وسلم على محمد.